سلام الله عليكم أحبائي الكرام، يا قوم كيف الحال؟ هل أنتم بخير؟ لا لا، هادشي ما خدامش. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ صحتكم لاباس؟ اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا اليوم غادي نصاوبوا هاد الحليوه هادي ديال تويبه. joyeux anniversaire تويبه. هاد الحليوه هادي سهلة مهله وكيجي فيها مذاق روعه روعه، مع فيها جوج ديال les mousses، la mousse blanche ولا mousse شوكولاته. يلا لا خليكم مع المقادير باش ندوزو نشوفوا الطريقة كيفاش دايرة. هنا الاخوان عندنا الجينواز، يعني هاد الحليوه هادي بغاتها ديال كيلو. عندنا هنا الجينواز، وهنا عندنا هذاك ال sirop طيبته وزدت ليه هادوك قشور ديال الليمون. دابا الليمون موجود ورخيص، كنديرو اما الليمون اما الحامض. انا فضلت ندير ليه الليمون باش كيجي مذاق زوين. بعد ما درنا هذاك ال sirop مزيان كنقلبوه مزيان واش شي بلاصة فيها ال sirop ولا ما فيهاش. هنا خوتي كندوب هاد الشوكولا هادي، هاد الشوكولا هادي شوكولاتة riche، كنزيدو عليها واحد 100 غرام ديال اللوز من بعد ما حمرتو. تقدر تحمر في الفران او لا الا عندك غير مقيله تحمروا فيها. وكنخلطوا الكل مزيان مزيان حتى دابا الخليط هذا كيتسمى ال croquant. هذا الخليط هذا كيتسمى ال croquant. ملي كنشدو الشوكولا كنخلطها مع اللوز كيتسمى croquant. ملي كنشدو الشوكولا كنخلطوها مع ال feuilletine، هذيك التقرميشه التهرميشه ديال ال feuilletine، هذاك الكياس كما تيقولوا الكياس كيتسمى croustillant. كنشدو كلشي اخوتي وكان étaler يو مزيان به هاد les moules ديالنا، وكنزيدو هذاك شوية الشكلاط اللي بقى تماك. ما كاين لاش يبقى، تهلا ليا في ال client، تهلا في ال client، خليه بعد خلي الناس ياكل، خلي ال client كياكل وبصحته وراحته. حنا مالنا حنايا، عطي بنادم ياكل وعطي الناس، تهلا في الناس وربي غادي يتهلا فيك. من بعد ما كملنا غادي نديوها الثلاجة تبرد. هنا خوتي عندي نص يترو ديال la crème، غادي نديرو نص يترو ديال la crème في هاد ال batteur. هاد la crème هذا déjà فيه السكر، انا كنشري la crème déjà فيه السكر، يعني فيه قياسو ديال السكر. كاين الناس اللي ما عندهمش يعني كياخذوا la crème بدون سكر يزيدوا ليه القياس اللي بغاو هما ديال السكر. كنديرو في هاد la machine وكنخليه يدار حتى كيطلع. انت اولا انت اللي كتفرجي فيا، شكرا بزاف ليكم، الله يحفظكم، الله يعز بكم. سيروا الله يسهل عليكم في هذا النهار المبارك، الله ييسر لكم اموركم اخوتي. كما كتشوفوا من بعد ما طلعت لنا هذاك la crème غادي نطفيو عليها وغادي نمشي نجيبو هذاك les moules اللي كنا درنا في الثلاجة اللي كنا درناه باش يبرد. هو هذا خوتي من بعد ما جبناه برد لينا. هنا خوتي غادي نشدو ربع لكم الكمية ديال la crème fraîche. هاد الشوكولا هادي اللي كتشوفوا زدت عليه، انا شديت نص كاس ديال ال crème fraîche درتو في كاسرونه حتى سخن مزيان، زدت عليه 70 غرام ديال الشوكولاته riche. شنو هو الشوكولاته؟ الشوكولاتة riche هو هذاك الشوكولاتة الحبيبات. زدت عليه 70 غرام ديال الشوكولاتة riche، وزدت عليه واحد جوج معالق ديال بودر ديال la mousse. هاد la mousse هذا كيكون كيتباع بودر عند صحاب المحلات اللي كيبيعوا هاد المواد ديال الحلويات. زدت عليه جوج معالق وخلط الكل مزيان. من بعد ما داب ليا كلشي خلطته مع هذيك la crème. من بعد ما خلطته مع la crème راه étaler يتو كيما كتشوفوا في الفيديو، حتى حاجة ما كتخباش. هنا خوتي من بعد ما كملنا غادي نديرو هذوك الطروفه ديال بسكوي اولا génoise. génoise ماشي بسكوي، كاين بسكوي وكاين جينواز، كاين بسكوي وكاين génoise. ال biscuit ماشي هو ال génoise، وال génoise ماشي هو biscuit. ال biscuit كيتصاب بطريقة بشكل، يعني كتشد ابيض البيض كتطلعو وكتطلع الصفر بوحدو، وممكن تزيد ليه هو poudre amande يعني غبرة اللوز، وفيه الطحين، فيه شي ما السكر، فيه يعني ماشي بحالو بحال الجينواز، ماشي بحالو بحال الجينواز. هو فيه المقادير زايدين وكيطلع شوية غالي، ماشي بحالو بحال الجينواز. يعني هذا جينواز. حنا كنديرو الحلويات اللي تقدر تصايبهم انت اولا انت في الدار في العيد ميلاد، تقام عليك رخيصة وبلا ما تمشي تشد النوبة في المحلات. حنا نديرو لك شي حاجة بسيطة وبنينه. وعلى قد جيبك. هنا هذوك الطروفه ديال الجينواز كنديروهم ما كنضيعوهمش. من بعد ما درناهم كنديرو هذاك ال sirop كنسقيو مزيان باش اللي كلا هاد الحليوه ما يطيحوش ليه سنانو وتكون حليوه رطيبه زوينة. من بعد ما خوتي سقينا مزيان هذيك الحليوه غادي ندوزو للمرحلة الموالية. هنا خوتي كاين هذاك شوية ربع الكمية عاوتاني ديال la crème، وغادي نزيدو عليه هذاك غاناج بحال ganache blanc. هذا ganache blanc تا هو احتاجت ليه نص كاس ديال الشوكولا، عفوا نص كاس ديال ال crème fraîche، ودرتو فوق البوطه وزدت عليه 80 غرام ديال الشوكولا. 80 غرام، انا ما تنقولش لكم كيلو 2 كيلو 4 كيلو، غير بالغرامات داكشي حدو قدو. 80 غرام ديال الشوكولا وكنخلطو الكل. ملي كنخلطو مزيان عاد كنخليوه حتى كيبرد شوية، كيبرد وكنخويو فوق هاد la crème هذا كما شفتوني انا déjà موجدو وحطو يبرد. انا داير ليه programme باش يلا يبرد، باش من كنلحقو كنلقاه بارد ونخلطو مع la crème كما كتشوفوا خوتي. كن étaler يو مزيان في هاد الطبقة هادي الوسطانيه، كنديرها بهاد la mousse blanche، هاد la mousse vanille او لا la mousse بيضاء، كنديروها كتجي ممتازة باش الا قطعنا الحليوه من الجناب كتطلع لنا هذيك la couche ديال la mousse blanche من الداخل. هنا خوتي عندي شوية الكركاع ما فيها باس، نعطيهم شوية الكركاع، نرشهم شوية الكركاع من الداخل. انا في الاول درت لهم شوية ديال اللوز، وفي الاخير يعني في الوسط حنا شوية الكركاع. اش خاصني حنايا؟ تهلا في ال client، تهلا في الناس، وربي غادي يتهلا. Cercle. دابا غادي ندوزو نقطعوها كما كتشوفوا اخوتي. كيبان هذاك la couche ديال ال blanc الوسط يعني، وكيبان داك croquant ديال اللوز من تحت. هنا خوتي غادي نزوقوها، ونتمنى لكم الصحة والسلامة، وشكرا شكرا بزاف انت اولا انت اللي مازال كتبعي مازال معايا الفيديو، وشكرا بزاف عليك البصيمه، وشكرا بزاف على المشاركة الا شاركتي معايا. سي الله يعطيك صحيحتك في هذا النهار هذا، وشكرا للناس اللي كيدعموا هاد القنوات الصغرى اولا هاد يعني كي مجرد ماشي ما دعم ماديا، ولكن كيتفرج وكيخلي لك هذيك البصيمه، وهذاك الا كان ما شاركش معاك كيتشارك معاك، راه هو في حد ذاته دعم. هنا خوتي بعد ما كتبنا هذاك joyeux anniversaire. تويبه. غادي ندوزو للنقش البلدي. النقش انا ما كنقش على الحنه. واش شحال ما تيقول لي واش انت يا الياس كتنقش الحنه؟ كنقش الحنه انا في العشية كنمشي حدا حسان ونبدا نقش لعباد الله. لا لا لا. النقش ديال الحلويات عندوش علاقة بالحنه، ما عندهاش علاقة بالحنه. كنتمنى لكم الصحة والسلامة وشكرا بزاف لكم مرة ثانية، وكنحييكم وسنة سعيدة. وكيف القاعدة ما تنسى ديك البصيمه. مع السلامة، حياكم الله.